شو رأيك باللي صاير اليوم بالشام؟ والله فرحة كثير كثير كبيرة، وأنا يعني ما في شيء كلمات بتوصف مدى سعادتنا وفرحنا بوطننا اللي جينا له من كل أقطار الأرض بس نحتفل. كيف الأجواء بالشام وبسوريا عامة؟ بتجنن. بالله عليك. اي والله الناس فرحانة على هيك الهوية الجديدة، والناس متفائلة وعندها أمل كبير بإذن الله. بإذن الله الأمور بخير بإذن الله. الله يسعدك يا رب. كيف شايف الأجواء بسوريا؟ والله كله تمام بخير، افراح وسلامه، وان شاء الله الطمأنينة ان شاء الله على البلد. ان شاء الله يا رب. تنصح المغتربين يرجعوا ولا لا؟ لكن لكن بالله عليك. كلنا رجع، كلنا رجع. شلون؟ رجعت؟ اكيد. الله يسعدك، والله نورت. الله يسعدك يا رب. يعني شو شايف الوضع لسوريا لقدام؟ مستقبل ان شاء الله احسن. هيك كانت معنا الاجواء، هذا اللي حسنا عليه من كثر الزحمة والضغط، هذا اللي حسنا عليه نعمل مقابلات مع العالم. وهي سوريا ان شاء الله بديم الافراح فيها وبتضلها مزدهره بجاه حبيب محمد.